دعائے عاشورہ حضرت امام حسین علیہ السلام۔ بہت سارے بزرگان دین نے یہ بات نقل فرمائی ہے کہ جو شخص رزق کی تنگی میں مبتلا ہو اور اس کے پاس رزق اور دولت حاصل کرنے کا کوئی ذریعہ نہ بن رہا ہو تو اس کو چاہیے کہ باوضو ہو کر روزانہ اس دعا کو پڑھے یا سنے۔ انشاءاللہ چند دن کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو اچھا روزگار عطا فرمائے گا اور اتنا زیادہ رزق عطا فرمائے گا کہ اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی، اور چند دن کے اندر اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق کے ایسے ایسے اسباب پیدا فرمائے گا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ اس کو اتنا زیادہ مال و دولت عطا فرمائے گا کہ ساری زندگی اس کے پاس رزق اور دولت کی تنگی نہیں آئے گی۔ اور اللہ والے فرماتے ہیں جو شخص اس بات کو پسند کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مشکلوں کو آسان فرما دے اور اس پر آنے والی مصیبتوں اور پریشانیوں سے اور بیماریوں سے اس کو نجات عطا فرمائے، تو اسے چاہیے کہ روزانہ اس دعا کو پڑھتا رہے یا سنتا رہے، اور پھر اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتا رہے۔ انشاءاللہ اللہ کریم اس کو تمام مشکلوں سے نجات عطا فرمائے گا، تمام پریشانیوں سے خلاصی عطا فرمائے گا، اور تمام بیماریوں سے شفاء کاملہ عطا فرمائے گا، اور اس پر آنے والی زمینی اور آسمانی آفات و بلیات سے اس کی حفاظت فرمائے گا۔ دوستو، اگر آپ کو حضرت امام حسین علیہ السلام سے سچی محبت ہے تو ہمارے اس ویڈیو کو لائک ضرور فرمائیں اور اس ویڈیو کو آخر تک سنیں، انشاءاللہ بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ دعائے عاشورہ حضرت امام حسین علیہ السلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین، السلام علیک یا ابن فاطمة سیدۃ نساء العالمین، السلام علیک یا سار اللہ وابن سارہ والوتر الموتور، السلام علیک وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیکم، حلت بفنائک علیکم منی جميعا سلام اللہ ابدا ما بقیت، ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار، یا ابا عبداللہ لقد عظمت الذریہ، لقد عظمت الرزیۃ وجلت وعظمت المصیبۃ بک علینا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات، على جميع أهل السماوات، فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت،
ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة ولعن الله ابن مرجانة ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله شمرا. ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك بأبي أنت وأمي. لقد عظم مصابي بك فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك وأن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين
أذن لكم الحرب وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم إني سلم لمن سألمكم وحرب لمن حاربكم ولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشان الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين بن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله اللهم العن يزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موطني هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد
وآخر تابع له على ذلك اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله، اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت، وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني، وابدأ به أولا ثم العن الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زيادته وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيته. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذي بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم.